اي انا هواي ما سابح، هل اسبح شوي؟ يا ربي، هذا الحرس لك بلبوشي بلبوشي، لا تخافوا المتابعين. طبعا والله احترقت حرق حرق، حباطاتي خاصا طلع بيهن طحالب. انزين انزين. يبا بسم الله، هذا منو؟ ايش فيك؟ انا اخوك. ليش خوفتني؟ معود، هاي من الحر هيك صار بيه، صدق مرة تحكي. هسه انت ايش عندك هنا؟ لا يصيبك تيفو، طب جوا. منو تيفو هذا؟ كل خرا. مبين ورداتك مشوية يا ابوي. آه والله. قرعتي يبست يا ابوي. الله يساعدك. لك يا ساعدني يا هاي، شوف الحر. يا الله يساعدك. بتتشلب عن والديك. شنو؟ امشي ولي، امشي ولي مني، روح جيب لنا بيض، ارد اطقه بسنوني. يا عمد صرت انت تدري حارة شو شوي، والله ما دز تروح جاسم. تجيب بيض، تروح تجيب بيض لو صيح لي اخوك. لا انا صح اخوي. بدرة من سبيس. جاسم. صيح. اه يابا. ها شنو هاي؟ الله يساعدك، قول ايش رايد مني؟ ولك فضحتني، شنو هاي؟ ولك غطي، ولك غطي الحجي، ولك طالع. يابا الحجي طالع. غطي. والوردة. باي باي. غطي. احترق بالشمس. اي والله هاي من الحر ابني قام حتى الباس ينزعه. يا ابوي، حتى انا جوعان، مشتري جبن. اه يابا الله يساعدك. ايه هسه زين، لابسك بنطلون والحجي تغطى، وهسه طلعت كذا دخله. يابا شنو الشمس بقت براسي عقل. المهم ذاك روح جيب زيت لان ما عندنا زيت. يابا بدي اروح دز اخوي والعباس ما اروح. اخوك راح يجيب البيض، انت روح جيب الزيت. خرب امك سويتي. توك وشتك شيك مهرج، بس روح. انت بتتوضى تعرف راسك وين، يلا رايح. دولي لا، خلي هاي تعرف وين المهفة. يلا شنو هذي؟ ايش عندي هنا؟ والله حرارة مصاب. حتى الحج احترق. يا الله، خل اطلع من البيت. السلام عليكم. لا لا لا، مرحبا، ايش تردين انت مني؟ اريد اروح اشتري واجي. لا ما تشتري، ترى اصمت ابو ابوك سبيس اصمته. يلا يلا، هاي حطب حطب، يلا حطب، يلا انت حطب. والله سبيس اصمته. اي انا ابيض وجبته، هاي الشمس صمتت ابو ابويا نعلتك. طبعا انت مرة جبتي، يلا جيب البيض. اقول لك ابني نسيت الزيت، روح جيبه يلا. يا برا خلي بطل الزيت، تعرف وين؟ والله ما اروح اجيب على زيت سهلة. عشان عشان ناكل هيجي ني، روح جيب انت. يابا. بطل زيت. خوبان عندي طريقة نشويها على طيز حمزة خمسة. المهم تعال. يلا ولي يلا نروح. شو السالفة؟ لا خلي البطل تروح، يا الله خل اطلع. اوه اوه. شو طلعت بدوني؟ هسه فشل عليك. بطل زيت واجي بعد ما اتاخر. بطل تيز؟ ليه؟ يلا روح، بس راح ترجع اسود، راح ترجع مفحم، يعني جير اسود. روحي، شو تريدين؟ سوا سوا، انا راح اجيب واجي، شنو خايف منك انا؟ وش منو مخبر يحكي الشمس؟ ايه روح، هذا وصمة ابو ابوك سبيسي. يا ابوي الحج عرق قام ينقط. إيه يابا جبت البطل الزيت. شنو هاي؟ يموت ابو دواعش، شكو يابا؟ جسومي. إيه يابا. لكن صار بك من الشمس. ايش في وجهك محروق؟ والله شو صمتتني، قعدت حرقتني وطلعت من الشمس. ايش طلعت منك؟ هذا الجو جو بطك صاير. ايه هاي اسود يا ابوي، شو الحار، روح جيب يابا. طاوة خلني شوي. إيه يابا. اقول لك زين، نروح جيب لنا طباخ ما عنده. لا يابا، هسه جبت لك طريقة سهلة. شنو نشوي على حمزة؟ لا. على شوي على اليابس مالتك، يلا شوي. شنو؟ شوي. يلا خير، والله خير، شوف عبقرينه. يلا شوي. دبي الحمد لله، هاي الدشداشه بدلتها بطلبه. اقعد اقعد اقعد، شدك ديك. اقول لك راح اهدى. يا معود هدى بقت عليك. ويا الحظ. طيب. اقول لك اسمع بي، ولك هذا غالي، راح نعلمه. ابو هذا منتظر. اقول لك تبدل، خلي شوي على. انا ورا منتظر. ظهرك، انا جوا شايل ظهرك. البيض والطاوة، منتظر جوعان. جيب لي راس بصل. هذا الشغل ممتاز. اقول لك وين من صاحبك خمسة؟ اسمع بس ما شو راح تسوي. اي من دبو رحت سويته بالطبخ وجيت. يابا بعد ما نحتاج غاز. اي لا هاي اذا الشمس فايدتنا. يلا بعد كل اكيد جيب الشمس، خلينا نسميها سبيسي. اقول لك لا تنسون الاشتراك بقناتي سبيسي سبيسي. نعم كملوا. اقول لك والله شفتي شراتي؟ هذه شراتي. يلا ابو كفشه. يلا شو نروح ناكل؟ زين تروح شربه. حزينة هواي.